واش ابطال، مرحبا بكم في فيديو جديد. الناس اللي كتبغي تريني في الدار، ما عندهاش الوقت تمشي la salle، كيمشيو كياخذوا واحد الاوزان اللي خفيفه، haltères اللي خفيفه، 5 4 كيلو، باغيين يترينيو بها ولكن ما كيحسوش بهذيك l'effet ديالها، ما كيعرفوش شنو يديروا بها. في هذا الفيديو غتشوف واحد الحصة ديال الكتاف، واحد ال circuit اللي خطير كما كتشوفوا. اول يعني exercice غنركزوا على الكتاف قدام، جناب، كتاف اللور. بدينا مع العضلة الامامية كما كتشوفوا، كنبلوكي ايد وكنخدم ايد 10 ديال les poids، من بعد كنشونجي الايد الاخرى حتى هي 10 ديال les poids، من بعد كنخدمهم بجوج 10 ديال les poids. هذا اول تمرين في ال circuit ديالنا. من بعد غندوزو نيش باقيين في العضلة الاماميه، شده عادية كيف ما كتشوفوا. هنا غادي نديرو واحد ثلاثة شدات مختلفين. الشدة الاولى كما كتشوفوا دابا عادية 10 ديال النقاط. من بعد غادي نحاول انني ايدي ندورهم، صباعي يشوفوا بعضياتهم، ونخدم واحد 10 ديال النقاط. هنايا بنحاول انني وزن خفيف، يعني ما محتاج انني نعاون بظهري ولا نهز كتافي ندخل معايا trapèze وداكشي، لا، نحاول نخدم نتقل الخدمة ونصعبها بشوية بشوية عليا. دابا غادي نشد ديال ايدي كما كتلاحظ الفيديو، هنا ولات كتشوف السقف، صباعي كيشوفوا في السقف. غنديرو 10 ديال النقاط كما قلت لكم، يعني خدمة تكون ثقيلة، يعني تكون بشوية علينا. من بعد غادي ندوزو للعضله الجانبية. العضلة الجانبية هنا غنديرو فيها واحد ربعه، يعني واحد ربعه الزوايا مختلفين. الزاوية الاولى كما كتشوفوا ايد كتنزل مقاده مع فخدي من الجناب، ايدي كتطلع، ملي كتطلع مقاده مع les dorsaux، كندير واحد 10 ديال النقاط. من بعد كنجيب ايدي قدام فخادي كما كتشوفوا، الوزن والشدة ديال ايدي فين كتطلع، يعني ما بقاش غادا مقاده مع les dorsaux ديالي، يعني ولات كتجي قدامي. كنحاول ندير حتى 10 ديال النقاط، كندير 10 ديال النقاط بشوية عليا. من بعد كان هنا شده كنخلي الوزن قدامي، ولكن ملي كنطلع صباعي الصغير كيشوف في السقف، يعني لاحظ مزيان الفيديو راه باين واضح مزيان، صبعي الصغير كيشوف في السقف. هنا زاوية مختلفة 10 ديال النقاط. من بعد غادي نحاول نجيب الوزن انهم يشوفوا في بعضياتهم بحال هكا، ولكن ملي كنطلع ب les coudes ديالي. هنا خاصني نكون حريفي، نحاول اني نطلع ب les coudes، الوزن شادو بيدي ولكن لا ماشي هو اللي كيطلع، غير les coudes ديالي كندورهم باش يعني ندير واحد الضغط على العضلة الجانبية. من بعد كندوزو للعضله الخلفية. اول يعني التمرين ديالها يعني بحال خدام ب la barre presse، ضغط كما كتشوفوا ماشي tirage، كندير واحد 10 ديال النقاط. من بعد غادي ندوز ل 10 ديال النقاط tirage. هذا هو ال circuit ديالنا يا اخوان. circuit يعني كديرو في série واحد، كتقدر تعاود واحد 4 حتى ل 5 المرات الا ولفتي عليه، يعني من بعد كتولي كتزيد في النقاط، كتولي صعبة في الخدمة. وانا ان شاء الله فيديوهات جداد اللي جايين غادي نحاول انني نيت في العضلة ديال الكتاف نعطيكم les techniques اخرى اللي تقدروا تخدموا بها الكتاف بوزن خفيف ولكن فعالية كبيرة. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، ونشوفوا فيديو جديد ان شاء الله.